السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيتكم البنات ب gommage رائع غزال غزال البشرة، الوجيه ديالكم، اليديدات ديالكم، الرجيلات ديالكم، الدريعات ديالكم. المهم فين ما بغيتو ديروه راه كديروه وراه كتحصلوا على واحد النتيجة غزاله غزاله. عندنا هنايا هذا العصاره ديال القهوه، غادي نفتحها حداكم. هانتوما هذيك التخت ديال القهوة اللي كيبقى لينا في هذا الكسيكس هذا كنهزو منه القدر اللي غادي نحتاجو. هانتوما حتى غادي ديري رجيلاتك ودريعاتك وكلشي ديري كامل. عندنا هنايا الزيت البلدية، ولكن ماشي داك الزيت اللي صافية، داك التخت اللي كيبقى في البيدو. بحال دابا البيدو كيكون عندنا عامر ولا بطاقة ولا كيبقى هادشي في القاع ديال البيدو. هذاك البنات لو كان تعرفوا النتيجة اللي كيعطي للبشره راه ما عمركم تفرطوا فيه. شفتوه كي داير؟ هانتوما شفتوه بحال القهوانيت. هذا رائع رائع، كنديرو انا نوجهي بوحدو، كيجبد البشرة، كيعطي واحد النظرية للبشره زوينة، وراه غزال غزال. واي ماسك كنعطيكم بحال دابا الماسك ديال بياض البيض اللي عطيتكم، ولا بداك الكشكوشه ديال الحليب، الرغوه ديال الحليب، تخليوه 30 دقيقة في الوجيه ديالكم، يعني نص ساعة، تخليوه 20 دقيقة ماشي مشكل. دابا هذا هانتوما البنات هاد التخت ديال القهوة وهاد الزيت اللي وريتكم، شوفوا كي دايرة. شنو غادي نديرو بها؟ غادي نديرو بها ال gommage للوجه ديالنا واليديدات ديالنا. هانتوما نديرو بحال هكا، كنطبقوه على وجهنا بحال هكا على البشرة ديالنا صافي، وكنبقاو نماصيو بحال هكا هكا. شفتوا البنات كيخلي اليدين غزالين والبشره ديال الوجه كيخليها غزاله، الروعة الروعة البنات. شفتوا هانتوما هانتوما وكتغني بلال راني كنسجل. هانتوما شفتوا هانتوما غزال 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 البنات غزال. تحكوا به هاد العظيمات هادو اللي كيكونوا هكا مع العجينة ومع سميتو كيكحالو، كيديروا لنا كعيبات كحلين، حتى هما تحاولوا تحكوهم بحال هكا بهذا الشكل، ياك هكا هكا، راه واخا ما تمشيش بعيد هكا. شفتوا واعر واعر. نتمنى تكونوا استفدتوا وطبقوا الوصفة، وهذه ديروها ليديكم وجهكم رجيلاتكم نعنيقكم، راه يخليكم هكا ما ديروا بالصحة والراحة.